ከኢማን ግዴታዎች ውስጥ ኢማን ግድ ከሚያደርጋቸው ነገራቶች ውስጥ አላሁ ሱብሓነሁ ወተዓላን በቅድሚያ መውደድ ከዚያም ነብዩን አለይሂ ሰላቱ ወሰላም መውደድ ከዚያም በኋላ ደግሞ አማኞችን መውደድ አላሁ ሱብሓነሁ ወተዓላ ደረጃህን ከፍ ሊያደርግህ ዘንድ ለአላህ ብሎ መውደድ ለአላህ ብሎ መጥላት ከኢማን ጠንካራ ገመዶች ውስጥ አንዱ ነው كما قال النبي عليه الصلاة والسلام كإيمان ጠንካራ ገመዶች ውስጥ አሉ የአላህ መልእክተኛ عليه الصلاة والسلام ለአላህ ብሎ መውደድ ለአላህ ብሎ መጥላት ነው አሉ የአላህ መልእክተኛ عليه الصلاة والسلام ለአላህ ብለህ ስትወደው ወንድምህን ሙስሊም ወንድምህን አጅር አላህ ዘንድ ያ አብደላህ وهكذا عند الله ጥላት ካፊር የሆነ አካልን ደግሞ ለአላህ ብለህ ስትጠላ አጅር አላህ أجر لك أجر عند الله سبحانه وتعالى أبزهن يوسو مودد ننجي متلات تزايلو بل اندوم متلات ميبالو نجر بتأم متفو نجر يتوجزه يهونا يعني شريعة يميز سوى عينة نجر أدرجو يمياسب سوى لا يستطيع نبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم راسه بحديث يتناقض أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله كإيمان تنكر جمدو جست لا الله بلو موددنا لا الله بلو مطلات نو يالوت رسول عليه الصلاة والسلام مودد يقرانا مطلات يا الله دين سيسادب يا الله دين سيابلاش بالله سكت نبينا عليه الصلاة والسلام سيسادب اللهن سيسادب قالت الله نو يا إيماناتشن ملكت يتولين بتأم أدقنيا يهون نجر بارك الله فيكم بل كثير من العلماء أبزهنيا وعلماء بل بتكلم على تجالال إهنن ندب جعله من أصول أهل السنة والجماعة إهنن تلك مسارة أدرجوا يا أهل السنة والجماعة مسارة أدرجوا ناس كمتوا كتب العقيدة ست مركتوا ستفتشوا بي أصل لاي بي مسارة لاي تاجنوا الله إهنن تلك مسارة لا الله بلو مودد لا الله بلو مطلع